السلام عليكم. هذا سوق الصفاصيف اليوم الخميس. اليوم الخميس، اليوم هو 8 فبراير. كاين هنا صحاب la dinde وكاين نوليو لهم الجزاره. نشوفوا الدجاج بعدا هو الاول. شحال داير هذا؟ خويا الله ما عطاوناش الله. والله يسهل عليك. شحال تطلب انت؟ طلبي 50 درهم. 50. الله يجيب لك التيسير، الله يسهل عليك. نوض العجاجه. شحال دايرين هاد الفرارج هاد؟ شحال تقريبا؟ هادوك شي 80، شي عند كاين 80، كاين 85. بيبي شحال؟ 200 درهم. وبيبيان نتوا 140 120. باقيين صغار. 38 36 37 كلها باش البيع باعوا ب 40، اقصى 40. الله يجيب التيسير اخويا، الله يسهل. تمر الخير موجود تبارك الله، انواع كثيرة ديال التمور. انواع يعني تقريبا كاين من 10 حتى ل 35 درهم. 140 نافيل، 140 نافيل، نافيل مليح وحلوه وطريه ب 140. شوفوا موالين الحوت. شي حاجة. الله مرحبا. ها ال black bass ها هو، ها انتم، ها ال sangle، السوق ديال الصفاصيف. ها تيلابيا، ها la carpe، لا la carpe الكبيرة، تيلابيا هذه كبيرة تبارك. ها تيلابيا، وري ديك كاربا تبارك الله، هذه فيها تقريبا شي 3 كيلو ونص. هاد الكاربا هذه كارب راه زوينة في الماكلة ديالها، راه فيها نفس المنافع بحال ال saumon، بحال الحوت الاخر، بحال ال sole، بحال ال saumon شوية كيتفرز بشي مسائل، ولكن ال saumon هذا مليح. هذا ال saumon هذا ال gardon شحال تتبيعوا هذا؟ هذه غير مع الدراوش 5 دراهم 6 دراهم الكيلو. وال saumon بشحال؟ ال saumon كنبيعوه 600 جملة، وال détail كنبيعوه 30 درهم، 30 بال détail 35 40 تبارك الله. والتيلابيا دار 15 درهم، 15 درهم 20 درهم تيلابيا. نشوفوا الحوت البحر، شوفوا الحوت البحر السردين تبارك الله عليك. شحال داير السردين؟ 260. ها؟ 260. 13 درهم السردين، السردين زوينة 13 درهم عند هذا. وهذه كبايله 10 درهم، كبايله 10 درهم، كلها هذه كلها 10 درهم، كلها 10 درهم. وهذاك البوري شحال؟ 15. 15. وهذه؟ هذه 20. 20. والشرن؟ 20 15. ويا الشرن تبارك الله. ايوا الشرن شحال داير الشرن؟ الشرن اخويا 360 ريال، 18 عند هذا الاخ ديال 20 درهم. والسردين عنده السردين زوين، الشرن ناضي منقي ناضي مريقل تبارك الله. وفيه حتى الباجو، حتى هو، حتى هو. الله يسهل عليك، الله يجيب التيسير. سوق الصفاصيف اليوم الخميس، كاين الحوت، كاين الحوت زوين. ايوا ايوا. واش تي اخي تبع السنة هذيك الثمن اللي كان؟ شحال فيها؟ لا غير جوج. يلا كيلو ونص، كيلو ونص. شكرا. تصاحبوا هنايا ولا دي؟ لا نحيد لها كرشه. انا ما كليش كنفهمش. شحال القرعة؟ قرعه 6 دراهم. وهاد الربيطات؟ 4 دراهم. 4 دراهم. والقرعه؟ قرعه 120، 6 دراهم. 5 دراهم، قول 5 دراهم. هاد الربيطه د اللفت؟ 4 دراهم. 4. والفول؟ 120. 6. الله يجيب لك التيسير، الله يسهل. 4 دراهم ال gardon، ال gardon 4 دراهم باش يعيط. 4 دراهم. الله يسهل عليك. 8 دراهم هذيك وقرعه زوينة هذيك. وهاد المندارين 7 دراهم. تمور خير موجود، خير موجود. ها؟ العالم العالم. الله يسهل اخويا، الله يجيب لكم التيسير. من 10 ل 35 هذا هو الثمن. كاين شي حاجة اكثر من 35؟ صافي هادشي اللي بارك الله. الله يحفظك، الله يحفظك. شحال المكور؟ المكور اخويا 7 دراهم الكيلو. 7 دراهم. والربيع شحال داير؟ 4 درهم. درهم. بارك الله. فول موجود، فول موجود. الله يسلمك. مطيشه زوينة، مطيشه، مطيشه قريعه. شحال مطيشه؟ مطيشه هذه 5 دراهم، هذه 6 دراهم. 5 دراهم. الربيع شحال داير؟ الربيع درهم. درهم. وهذا الربيطات؟ الربيطات هذيك 100. 5 دراهم، 5 هي ولفت. والقناريه بحال بحال 6 دراهم هذيك. 6 دراهم. الله يسهل. مرحبا. قول لهم الخير ولا؟ الحمد لله، الحمد لله. شحال داير البانه؟ قول لهم العرايس 220. 11 درهم. وهذا الفول؟ الفول؟ الفول اخويا 120. 6 دراهم. الجلبانه؟ الجلبانه 10 دراهم. 10. الفلفله؟ الفلفله 140. دنجال؟ 80. 4 دراهم. بطاطا؟ بطاطا 100 ريال 80. 4 دراهم. هاد القرعة؟ القرعة 120. 6 دراهم. وداك التفاح؟ التفاح 10 دراهم 180. 9 ديال الدرهم. وهذيك مطيشه تما؟ 120 اخويا. هذيك 6 دراهم زوينة هذيك. هذا الشوفلو؟ الشوفلو 4 دراهم. 4. والقوق؟ القوق 120. 6 دراهم. هذاك النافل؟ النافل 150 140. 7 دراهم. الله يجيب لك التيسير اخويا، الله يسهل. كل واحد بالثمن ديالو. هذا الخرشف، هذا قناري. شوف 5 دراهم. 3 دراهم. 3 دراهم من اللفت. خيزو 3 دراهم. شحال قلتي؟ 7 دراهم. 7 دراهم. والبطاطا؟ البطاطا خويا الله ما عرفت، هو اللي كيبيع راه. واش؟ هادو 70، 3 دراهم ونص. شحال داير القوق؟ والبطاطا؟ 4 دراهم. لا هي هادي دابا، هادي اللي كنصور انا. 4 دراهم. المطيشه 6 دراهم. تبارك الله. شحال البصله اخويا؟ 160 وبطاطا 8. البصله 8 دراهم والبطاطا 4 دراهم. الله يسهل عليك اخويا، الله يجيب لك التيسير. ها البطاطا 4 دراهم. درهم الكرفس، درهم الربيع. الجلبانه 10 دراهم هادي. وهاد الفول 7، قرعه 7. واش ما تيقول لك شي راه تيسول عليك. درهم الربيع بدرهم. هانتوما الربطه تبارك الله قداش، شوف هاك اخويا درهم. ولا ليمون. تبارك الله. شحال داير الليمون؟ شحال؟ 7. والتفاح 12، وهذاك 12 12 بحال بحال. الله يسهل اخويا، الله يجيب التيسير. ولا ليمون. الدجاج الابيض داير 21 درهم. خمسة دراهم. تبارك الله عليك، الله يسهل عليك، الله يعاونك. dépannage، هاد السيد هذا تيديباني كلشي. الله يسهل عليك، الله يعاونك. شحال عايشوا بناتي عين بناتي. ملويه اكبر ملويه، تبارك الله. ها هي واجدة هذه دابا، راه مطويه على جوج هذه. ها هي واجدة دابا، تبارك الله. ها السي سعيد، ها هو الصفاصيف، تبارك الله عليك، الله يحفظك، الله يعاونك. ولكن خصكم تجلسوا تاكلوا من هذه الملويه. ناكلوا نجلسوا، جلسوا ناكلوا منها. الله يعطيك الخير، الله يحفظك، بارك الله فيك، شكرا. مرحبا بها، انت ومدام. يلا بارك الله فيك، الله يحفظك. شي براد السوس. واخ. ها البراد داتاي، ها هما البراد 6 دراهم، 6 دراهم. شحال البراد؟ 6 دراهم. الله يجيب لك التيسير، بارك الله. خير د مولانا. الكبده 120 درهم الكيلو، طايبه ناضيه. السوق ديال الصفاصيف. هو الترويج. تبارك الله، الله يعطيك الخير اخويا، شكرا. ها هي، الله يحفظك. تبارك الله، شي الحيمات من داك الشيء عنده. حمد العجل راه هو فن. Emporter. Emporter. مباشرة. فيتها مليحة. ها؟ شحال الكيلو دابا؟ 100 درهم. مشوية ناضية. خبز بلا اتاي، غير مشوية. مشوية، الخبز واتاي بوحدو. هاكا صافي. قطعوا كل عمل فيك. تبارك الله عليك. دابا قليلة والعلف زاد، اللحم طلعت. ايوا ما كاين باس، الحمد لله. سير لي باش تسمع الحكر مورانا من لهيه. سيرني في اليوتيوب. اليوتيوب. حتى الفيسبوك. حتى الفيسبوك، مرحبا. Partage. حمات زوينين عندهم، يديروا الحمات فني. كي داير اخويا؟ بخير الله يحفظك، بارك الله فيك. هاد الناس هاد تيكونوا حتى في الصفاصيل، ها هو السوق ديال الصفاصيل. الله يعطيك الخير، شكرا، بارك الله فيك. الله يحفظك، تحياتي لاماتي، شكرا لكم. تبارك الله. هنا كاسكروت بارخص ثمن، هنايا اللي بغى تيجي تيتغدى. دير لي غير شلاضه دابا. شلاضه بصوتشه. تبارك الله، الله يعطيك الخير، شكرا. ما عنديش كي ندير، هي حطها حتى نهزها، شكرا. ما عنديش كي ندير نقطع الى ماكله نقيقيه زوينة عند هاد الناس، محل زوين عندهم. بلاتي حاجة ذاك ناكل. شحال كتشد هذا الشركة؟ شحال تشد؟ 2 دراهم الشركة، والمعقوده درهم، دنجال درهم. الله يجيب لكم التيسير اخويا، الله يسهل عليكم، الله يسهل عليكم. شريف السلام عليكم. فنان فاش؟ فاش؟ ولا هذيك ديال الشتا. الله يرحم والديك. واخا مزيان. زكاون ديك الحما. مي خاص ما زكاون ديك الحما يغفو لنا يزوان. اللي غاب ومان اللي دارتك منين جدا. سير. يوم راس نسيدي ربي هذا حولنا زدو. الصيف ذي ثمانية يشتا الرزق قيش ايضني. الله يعطيك الصحة الشيخ موحى. حنا وياك، الله يحفظك اخويا، الله يحفظك. التوصي الله يحفظك اخويا، شكرا. مرحبا، الله يحفظك الشيخ، بارك الله فيك. زورنا ان شاء الله. مرحبا اخويا، الله يحفظك، الله يحفظك اخويا، الله يرحم الوالدين، شكرا لكم. الله يحفظك الحاج على هذه الكلمة هذه، الله يرحم الوالدين. زوينة. هاد الجين هنا ديال زوين، هاد الجينات عند هاد الاخ هذا كيطمع. شحال دابا هذيك اللي في يديك survêt؟ 180 درهم. الا قول لي اخر ثمن باش تبيع. اخر ثمن 150، هذيك اللي تقول هاك كاين ما يدار. الله يسهل عليك اخويا، الله يجيب لك التيسير. ها هو راه في وسط السوق ديال الصفاصيف هاد الاخ هذا. ميزان 1200 60 درهم. وذاك هذا الكوكب 800 40، وهذاك الاخر 700 35. هذا السيد اللي هضر على الزنجلان راه اثمنه ماشي هي هذيك. يهضر على الزنجلان كاوكاو بقى تيخربق. قلت له قول لي ما نصورش وصافي نيشان. قرعه 8 دراهم، قرعه زوينة هذه 8 دراهم. هذوك الربيطات ب3 دراهم ونص. 3 دراهم. الله يسهل، الله يجيب الله يحفظك، تبارك الله عليك. ها هو السي تيحييكم من صفاصيف. مرحبا. القريعه، القريعه 5 دراهم. ها؟ من قيد عليها؟ مسكينة العجل 80 درهم. والكفته، الكفتة الهبره 100 درهم. هما ما تيطحنوش هنايا. العجله هذا راه مخول 3 مليون و40. 3 مليون و40 الف ريال. 44000. و44 الف ريال، يعني 32 الف درهم. هذا معنا. 32 الف درهم. و100. خوه وهذا خوه. هذا هو من يديك. الله يسهل عليكم اخويا، الله يجيب لكم التيسير. 80 درهم المهم. تبارك الله. زوين، الله يحفظك، الله يعطيك التيسير. مليح كاين هنا، المليح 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 ديال اللحم. السوق ديال سطاسيف كاين فيه اللحم. 12 100 وما مسلكناش اصاحبي. لحم الراس. والله الا لحم الراس. 60 درهم، والدواره؟ 60 درهم خويا، 600 ريال. الدواره؟ 30 درهم. 30 درهم. والله الا 30 درهم وما مسلكناش. تبارك الله عليكم اخويا، الله يسهل عليكم. اللحم ديال الجدي 90 درهم. هاد الاخ هذا تيبيع الكبده بشوية د بولفاف 90 درهم. التقليه ب 30 درهم. والتقليه ب 30 درهم. الله يسهل عليك، الله يجيب لك التيسير. يا ربي امين، الله يحفظك الزين. انا الكبده زينة. بيبي داير 42 درهم، والصدر 50، ياك 50. شوف هذا فين ابو محمد صورنا حتى هنا وصور اليوم وصور. واخ. سوق ديال الصفاصيف. مرحبا. عمر له الدار. مرحبا اخويا، قول لنا عافاك هاد قلنا دابا. عين جري. راه كاين جوج ماركات، كاين الحوزيه وكاين بيشولين. بيشولين. السلعة تبارك الله زينه، الله يزين، الله يجيب شي عام زين. شحال دايرة الحوزيه؟ كاين 10 دراهم، كاين 7 دراهم. كاين 10 دراهم، 7 دراهم. وهذا ها هو. هذاك اللوز هذاك. اللوز. شحال داير؟ 10 حتى هو. كاين l'avocat، كاين التفاح. هي فينا هما، وريهم. راهم كاين الخروب. شحال دايرين؟ شحال داير؟ 25. هذا اللوز هذا. هذاك التفاح هذاك. تفاح. تفاح. والله شوية. شحال داير التفاح؟ شحال؟ 20 درهم. 25 ماندارين والحامض. ونافيل و pamplemousse. حتى هما كلشي هنا. كلشي هنا. دابا كتعرف هذه من هذه. ويلي واش حنا ماشي هذا الناس ديال عين جري. والله ما نعرفها. تتكون في تعزم. وتما انا ولدي تعزم. ولدي تعزم تبارك الله. شحال داير عندنا؟ كاين نافيل. كاين هما، لا وريهم لي. ها انت، ها pamplemousse. هذه pamplemousse. ها نافيله. هذه نافيله. ها المنداري. هذيك المنداري. ها نافيل. هذيك نافيله. فين الحامض؟ ها الحامض 4 saisons. الحامض هو هذا 4 saisons. كيختاش الولاد. هذه انا بدات تتنور عندي دابا. عندي وحيده بدات تتنور. الله يسخر. الله يحفظك اخويا، الله يجزيك. امين يا رب. غدا ان شاء الله بحول الله. باذن الله. ان شاء الله بحول الله. النافيل تبارك الله الخير. النافيل منين جايب اخويا هذا؟ سيدي عبد العزيز. سيدي عبد العزيز الغرب. الغرب. سيدي عبد العزيز. ساعات تشريو الليمون داير 110 وما كاينه معنا هنايا. باش كتاخذوه 110 كتبيعوه ب 7 دراهم. ب 7 دراهم. فيها ال transport فيها. تيبقى بنادم يموت عليك. ايوا ما كاين باس. ايوا انت. تبارك الله عليكم، الله يحفظكم، الله يعاونكم. تبارك الله عليكم. السلام عليكم. هو هذا سوق الخميس صفاصيف. اليوم هو الخميس، اليوم هو 8 فبراير 2024. هاد قول لي الاسم. سي كريم. اييه. وعلي. وعلي كريم وعلي. اييه. الناس ديال ايت يعزم عين جري. اييه. عين جري فين ساكنين ايت يعزم. انت واش في عين جري ولا في ايت يعزم؟ في عين جري ايت يعزم. عين جري. ولكن راه ولد ايت يعزم. محسوبة على ايت يعزم. انت في جهة العوينة. عين السلامة. عين السلامة. عين ديال ايتيكو ماشي السلامة. ايتيكو. واش عندك تما الا بغى يجي حتى حد يجي عندك؟ مرحبا عندي الغرسات. تبارك الله. كندير. قول عندك شي تليفون؟ كاين. قول. 06 اييه 18 06 18 زيد 05 05 75 75 77 77. الله يسترك الله يرحمنا ويشتا ان شاء الله. امين يا رب العالمين. الله يسهل الله يسهل. السلام عليكم تبارك الله عليكم الله يعاونكم.